السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نمر إلى تقييم لاعبي الترجي الرياضي التونسي اليوم أمام نجم الرياضي المتلوي. في حراسة المرمى مميش 7/10. على اليمين كيتا بي كيتا كملها 90 دقيقة 7/10، خلاف فما شوية des déchets، اما مش خايب. على اليمين منظم على الاخر، يخرج لك كور القدام، مش غفاص بلغتنا نحن. توزيعات ما عندوش مشكلة كي يدخل لك للوسط، ما عندوش مشكلة كي يعمل لك des dédoublements، بعد يرجع، معناها حتى بدنيا حاضر الحقيقة باش كمل 90 دقيقه. على اليسار العيفي، العيفي خويا مريقل اليوم، منظم، فاتك العيب خويا، تاخذ 7، 6.5/10 نتاعك، 7/10 كيما اصحابك، جوك باهي. للامانة مقطع روحه اليوم، مقطع روحه، حتى لعبوا عليه الضغط العالي وكل شيء، يعرف يخرج بكورته، مريقل، عاون القدام. نشوف شو محلاها الحياه، محلاها الحياة كي عندك deux arrières يدخلوا لك في الوسط. ادخل للوسط، يعمل زيادة عدديه، عمل des dédoublements، حاول وزع، ميسالش وزع الاولى والثانية والثالثة والرابعه، كل ما تلقى الفرصة باش توزع وزع. وين الاشكال؟ تلقى صاحبك عندك des joueurs اصحابك عاملين زيادة عددية في ال 18، وزع. شنو المشكله؟ شنو الخاسر وانك توزع؟ في l'axe جلاسي ومرياح بداو، تعبنا شوية الحقيقة في ال défense، تعبنا شوية شويه، surtout في 1-0 تعبنا شويه، تعبنا شويه، تعبنا. كل كورة يا خويا تقول عندنا قنابل موقوته في ال défense، اما مش بذلك السوء راهو، لا لا، مش بذلك السوء. مرياح، جلاسي بالنسبة لي انا اليوم كان خير شوية من مرياح. جلاسي 7/10، مرياح 6/10. في وسط الميدان متكون اليوم من رفيعه، خليه رفيعه، خليه للاخر نرجعوا له رفيعه. معاه كوناتي في الوسط كان الحلقة الاضعف الحقيقه، كان الحلقة الاضعف. كوناتي مرة يعطيك مرة لا، ماتشوات alors là كيما ماتش صفاقس في l'aller مثلا يقول مش normal، بعد ماتشوات اللي بعدهم متوسط لا غير الحقيقه، مع 4.5، 5/10، ما لازموش يفوت. معاه اللي بداوا من الاول، لا اله الا الله محمد رسول الله، تقا، تقا تخرج كورة القدام خويا، هيك تخرج كورة القدام. bon اسمع، يعمل يرجع التالي يا اخي، بابا يقول يا تفرج علاش؟ نقول يا خالي يا خالي بصمة بصمة تتقا هذيك، ما ينجمش ما يرجعلكش الكره التالي معناها. اي ما خرج طرحه اليوم، معناها تقا موجود في البلايص الكل في ال terrain، يشوت لك des tirs cadrés، تشوت des tirs cadrés. هي وين كان هذا؟ معناها مركي لك في الدقيقة 32، 32 ثانية في الدقيقة الاولى، هايش بيه و deux tirs cadrés بعدهم، وتخرج الكره كي تستحق ترجعها رجعها، ما تستحق تخرج القدام قاعدة تخرج القدام، بلاش برشا تبلبيز، ماهوش قاعد يتعدى زوج جوارات ويرجع بيهم مرة اخرى يرجعها لواحد من ولاد في ال défense وكل شيء. ياخذ 7/10 نتاعو، ما كانش 10/10. درا شنو هذه؟ قاعدين نتحسنوا، ما يسالش، ايش بيه، ما يسالش، ماهوش اشكال، مانيش طالبين احنا حاجة كبيرة معناها. ماني عارفين يا اخي عندنا الوسط نتاع ايطاليا défense نتاع ايطاليا 2006 ولا الوسط نتاع اسبانيا 2011، عادي معناها، فهمتني؟ هذاك هو، يعطيه الصحه. على اليمين لعب بوعاليه، بوعاليه كي يحط مخ يا خويا، كي يحط مخه كابو عالية تبدا شيخ عليه. كي يحط مخه، كي يلعب مخه وما يلعبش بتفلسيف وما يلعبش تقول تعب في بالسيف يجري. اليوم قلنا على ال terrain، تقول لي على ال terrain، ال terrain صعيب، صعب جدا، اي اكيد، و terrain ما يساعدش برجولية على تعاطي كره قدم اصلا، معناها مع arbitrage يصفر لك faute في كل 30 ثانيه، اي واحد طاح خذا faute اليوم، بخلاف زوز ما زفرهمش وممكن راهم فوتات معناها ما زفرهمش، باقي الكل برشا برجوليه، برشا فوتات. خويا هاو جاي الصيف، هاو جاي الصيف، ما عادش تعملوا لهم formation تاع نهارين سبت وحد وتعطيه attestation de formation. ما عمل دخلوه يا خويا في stage، stage مغلق، stage fermé نتاع شهير شهرين، جيبوا لهم arbitrage من برا يعلموهم بالكدا الفار كيفاش، وقتاش الفوتيت، مش وقتاش الفوتيت، كيفاش تحصل على الاقل 60 65 دقيقة لعب من 90 دقيقه، مش نلعبوا 45 و45 الكل يمشيوا في الفوتيت. وقتاش joueur كي يطيح تخليه على راحته لين يقوم، وهو بالعاني طايح وحده. شو هانا نشوفوا في كي تجيبوا لنا من برا، يقول له قوم قوم مرة اثنين تو ما عادش يطيح ال joueur. شي joueur اي حاجه، او طاح او شد الكره بيديه او طاح او ترمى على الكره وكل شيء. Donc بوعالية 7.5/10 للأمانة، بالبونتو زاد معناها ينجم ياخذ حتى 8 اليوم على 10. مريقل على الآخر. جهة اليمين نشطة على الآخر، الجهة اليسار ديارا مش فيهم حتى شيء، جايب لك deux assists في deux attaques ركز فيهم. مشى في l'espace، هز راسه، وزع لك كوره، حط لك زوز buts. ومن بعد تشوف déchet technique، يحب يتعدى بزوز ثلاثه، يمشي وحده كيك، يسكر على روحه le coin. ساعات تقول اللاعب هذا sport et travail، وكي يحط مخه مريقل بيه، OK، نبنيو عليك. كي تحط مخك مريقل وتجيب لي deux assists، شحال بيه انا؟ باش يجيب لي 15 assists ويلعب لي 90 دقيقة الكل كامله، 7 على 10. بالنسبة لل attaquant de pointe الجبري ياخذ 6 على 10 على البونتو. بصراحة تدخل دانو، دانو ناقصوا ال précision، ناقصوا اكمال الهجمة في الامتار الاخيره، اكمال الهجمة فقط. الباقي ما بقى يدخل يثقل على ال défense، ما يلعبش كيما الجبري التالي شويه، يلعب الجبري وما يثقلش على ال défense، ال défense يخرج كورة في عقله مرتاح. لا، دانو يثقل يثقل، كي تبدا عنده الكورة ما يهموش trois défenseurs، يحاول يتعدى يحاول يتعدى. قلت لك ناقصوا شوية ال précision، يخدموا له، ايش بيه، يخدموا له travail spécifique juste على انهاء الهجمة وكهو. انت attaquant معناها، فهمتني؟ اما ماهوش خايب راه، ماهوش بذلك السوء. نعرف انا متغشين عليه وزلات وكذا وكذا، اما نبنيو عليه نبنيو عليه. تنجم ما تنجم تجيب له شكون معاه، هو بناك، الاخر بناك، ça dépend، اما تجيب له شكون معاه. الحقيقة عام الجاي ماهوش اشكال، معناها ينجموا يلعبوا زوز مع بعضهم، ينجموا كذا. به من بعد حتى اللي دخلوا من بعد ضو ماتشوات، كيما قلت لك، الصغار هذوما وليداتنا لازمنا راهو زاد نصبر عليهم، ولازمنا نعطيهم اكثر وقت لعب، اكثر وقت، فهمت؟ خاطر كي تعطيه اكثر وقت ضو راهو بشوي بشوي يتحسن معناه. هذوم hors تقييم، ما لعبوش برشا وما جاتش برشا كور معناها، فهمتني؟ شاد كورة نتاع ضو كان ينجم يتعامل معاها ما خير، جابها الفوق على فزيدانو، هذوما يعملوا فيهم، فهمتني؟ اما مش خايب، عادي. مع قلت لك كي يبدا ولدنا ماهوش جايبينه بمليار واش وكذا، نصبروا عليه، نعطيه temps de jeu، كي نبداو رابحين كيما اليوم كذا ماهوش اشكال. بن حميده دخل في l'axe في عوض مرياح، ما جاتش كور كبيرة لبن حميده. شكون اخر؟ جبالي دخل زي كيف كيف. هاني قلت لك بخروج كوناتي بصراحة تحرر الوسط، تحرر الوسط نتاع الترجي. زاد خرج تقا جبالي. جبالي راهو ماهو joueur خايب كي تلعبوا 10، juste حاجته ب deux ailiers معاه قويين و attaquant ينجم يجري له في l'espace. ماهوش خايب ماهوش خايب، ناقصه شوية في الشوطين، ساقيه تحسها نتاع واحد تعب شويه، عرفتها؟ تعب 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 معناها، فهمتني؟ لا، تعب fatigué، مش تعب معناها en général، فهمتني؟ في الماتش انا ك équipe ما نجمش انا زاد رابح 3-1 ونقدح في جوارات. هذاك هو ال terrain، نعرف اللي terrain صعيب، وهذاك هو معناها الحالة كيفاش نتاع ال terrain. Sinon حاجه اخرى، حاجة اخيره، نرجع لكوناتي. كوناتي راهو لازم اكثر وقت بصراحه. ممكن احسن وسط لعبنا به pour le moment، ينجم يكون حتى تقا موجود في الوسط، ماهوش اشكال. اذا كان يلعب كيما اليوم تقا بصراحة ماهوش خايب، فوق المتوسط. ينجم معاه رفيعه. رفيعة الساعه، رفيعة قلت لك خليه لي الاخر، رفيعة حاجة اخرى. للامانة رفيعة حاجة اخرى. باش يقول لي تي مش انت كنت تنقد فيه؟ بالماتش بالماتش، نمشي بالماتش. ما قلتش، ما قيمتش الجوارات. تو يكمل، هاو تو تكمل ال saison وتكمل ال coupe ونقيموا saison كاملة ونقيموا الماتشات الكل مع بعضهم، وكل joueur شنو عمل وشنو ما عملش، يستاهل يبقى، يستاهلش يبقى في الترجي الرياضي التونسي. اما اليوم خويا مبدع، خويا مبدع، خويا. الماتشات الاخرى ماشي ويزيد يقوى، ماشي وينجم يكمل لك 90 دقيقة في niveau عالي. بصراحة ليش معناها واحد يقول لك بشطر ساق احسن شطر الوسط اللي عندنا؟ بصراحة للامانة الكورة عنده تبدا متهني، تبدا مريقل، يتعدي لك بزوز، يعدي لك passe، يلعب رايض، شيخ شيخ. ما تحسوش ك joueur هكا crispé يحب يخرج الكره من ساقيه، شيخ. وقت اللي لازمها تخرج فيسع، وقت اللي ما لازمهاش تخرج فيسع، وقت اللي يتعدى واحد اثنين ويعدي، وقت اللي لازمها ترجع لتالي، وقت اللي لازمها يتعدى لقدام. بامانه معناها اليوم ابدع. بالنسبة لي انا ياخذ 9، وحتى الماتش اللي فات 9 والماتش اللي قبله 9، اخر ثلاثة ماتشات. تحسوا كان يلعب في بلاصة ماهيش تونس برجولية، معناها تحسوا كان يلعب في بلاصة اخرى غير تونس، غير عادي للامانه. donc وسط الجمعة تلعب مع الترجي التونسي مع ابو حجله. به به به، ممتاز ممتاز، فرحان الحقيقه، فرحان. ترجي شدت كوره، لعبنا كوره. اجمالا الترجي فوق المتوسط اليوم، محلاها على الاخر، مريقل. نهاركم زين وفل وياسمين الناس الكل.